هاي من كيتشينات. اليوم رح نعمل فرفالي مع اسبرج. نحن سلقنا الهليون بمي مالحة كتير، رح نحطهم بمي متلجة. منشيل الهليون وبنحطهم بالميكسر لأنه بدنا نعملهم مثل نوع عجينة. رح نحط معهم توم والصنوبر، زيت زيتون وبارميزان. رح نشوي شقفة الدجاجة يلي عاملينها. رح نسلق الهليون بمي مالحة لمدة 3 دقايق. الباتيه اللي عملناها رح نحطها فوق الفرفالي ونخلطها. هلا بنسكبهم بقلب الصحن. اتركوا الهليون بقلب المي المتلجة تيضلوا خضر. هلا بنقص الدجاج ترانشات، والف صحتين.